وإن طلقتموهن وإن طلقتموهن وإن طلقتموهن وإن طلق गुन्ना करें वइन तल्लक़तुमूहुन्ना وإن طلقتموهن मिन क़ब्लि من قبل अन तमस्सूहुन्ना أن تمسوهن वक़द फ़रज़तुम وقد فرضتم लहुन्न फ़रीज़ा لهن فريضة فنصف فنصف ما فرضتم ما فرضتم إلا أن يعفون إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسبوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير حافظوا على الصلوات حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون